معروف أن العربية وصلت لشمال إفريقيا فاش وصلوا المسلمين، ولكن الإسلام غادي ينتشر بسرعة مقارنة مع اللغة اللي جات معاه. 2 القرون تقريبا اللي كانت خاصة باش يسلموا المغاربة، ولكن كان خاص بزاف ديال الوقت، قرون حتى اليوم، باش تنتشر العربية. كيفاش وصل الإسلام للمغرب ما يمكنش نحسبوا فيه كيفاش كان، واش بالسيف أو لا برده، واش الأولين اللي جابوه كانوا باغيين غير ينشروا الدين أو ناويين حاجة أخرى. اللي كنعرفوا مزيان أن هذا الموضوع ما كانش قصير وما عمره كان ساهل. في الأول الأمازيغ قاوموا هذا الجديد اللي جاي من الشرق كيف ما ولفوا يقاوموا أي حاجة أجنبية ما عرفوهاش، خاصة فاش حسوا أن الأمويين والعمال ديالهم في المغرب كانوا طامعين غير في البلاد وخيراتها وغنائمها، وكان الحكم المركزي في دمشق يغمض عينيه على الخروقات والتجاوزات اللي كانوا كيقوموا بها الولاة والقادة العسكريين في شمال إفريقيا. الحاجة اللي خلقت ردة فعل عنيفة من طرف الأمازيغ اللي حسوا بالظلم، وانطلقت الانتفاضة الأمازيغية الكبرى من طنجة عام 740 ميلادية، وأدت لاغتيال والي طنجة بن عبد الله النكادي اللي فرض على الأمازيغ ضريبة عادة كتفرض إذا دخلوا المسلمين لبلادهم بالسيف وماشي بالصلح. وتوسعت هذه الانتفاضة وشملت منطقة واد شلف في الجزائر الحالية، بلا ما نساو المقاومة اللي قادها كسيلة أو كسيلة اللي ما كنعرفوش عليه بزاف، من غير بن خلدون اللي قال أنه أمير القبيلة أورابا، واحدة من أكبر القبائل الأمازيغية، واللي ارتبط الاسم ديالو بمقتل عقبة بن نافع سنة 683 ميلادية. وكيف ما كانوا الأمازيغ كيرفضوا الإسلام اللي جاء أحيانا بشكل عنيف، كيف ما رفضوا اللغة اللي جات معاه، الحاجة اللي عطلت بزاف توغل العربية في العمق الأمازيغي. عبد الله العروي قال أن الحال في المغرب ما كانش بحال العراق أو سوريا مثلا اللي دغيا تحربوا في الوقت اللي الأمازيغ كان خاصهم قرون. وزاد العرويج مع كل شيء وقال أن خضوع المغاربة للمسلمين في ديك المرحلة كان كيعني اعتراف بالدولة الإسلامية اللي كان المقر ديالها في دمشق، وما كيعنيش أنهم صافي فهموا الدين الإسلامي أو أنهم غادي يبداو يستعملوا العربية بيناتهم. منطقيا كل ما توسعت دائرة الإسلام كل ما تقوت حدود العربية باش تنتشر. معروف أن المسلم كيخصو ينطق الشهادة بالعربية ويصلي بالعربية ويقرأ الصور بالعربية، ولكن إسلام الأمازيغ بقى طيلة القرون الأولى إسلام سطحي في الوقت اللي كان تعريبهم أكثر سطحية. العربية كانت محصورة في الأول غير في المدن الكبيرة في الشمال وفي فاس، في الوقت اللي بقات فيه البوادي مجال ديال الأمازيغية، خصوصا في الجزء الجنوبي من البلاد اللي ما عرفش تمدن كبير مقارنة بالشمال. جهة الشمال كانت سباقة للتعريب بسبب دورها التاريخي كمعبر وقنطرة بين المغرب والأندلس. الشمال أيضا كان هو المجال المأهول والنافع بالمفهوم الاستعماري، وكان محط أنظار جميع الغزاة وعلى رأسهم الرومان. وحتى إدريس بن عبد الله مؤسس الإمارة الإدريسية أول مدينة مشى لها هي طنجة قبل ما يشد الطريق الوليلي اللي اتخذها مقر، يعني بقى في المجال الروماني. هادشي علاش كانت المنطقة اللي كتجمع بين فاس، طنجة، سبتة كتعرف واحد الرواج كبير ديال المسافرين والجيوش بين الشرق والغرب والشمال والجنوب. حتى فاش ضعفت الدولة الإدريسية وتفرقوا أبناء إدريس الثاني في المنطقة الشمالية، بنوا مدن صغيرة بحال البصرة، تكساس، حجر النسر، بلاد غمارة تاريخية في الشمال الغربي المعروفة اليوم بجبالة. وبالرغم من صغر هاد المدن اللي بناو، صبحوا انطلاق ديال العربية اللي انتشرت بين القبائل ديال هاد المنطقة، الحاجة اللي خلاها هاد المنطقة تعرف حركة تعريب سريعة مقارنة بباقي المناطق. فاس غادي تلعب دور كبير في القصة ديال تعريب المغاربة. عاصمة الأندلسة كانت منين تأسست في القرن الثاني هجري، كتضم جاليات قيروانية وأندلسية، الحاجة اللي عطات الفاس واحد الطابع عربي متميز على باقي المدن، انعكس على العربية المتداولة في المدينة وصبحت قريبة للعربية الفصحى، لدرجة أن المؤرخ عبد الواحد المراكشي بان ليه أن لغة أهل فاس قريبة للعربية الفصحى، وكان كيسمع شي علماء كيسميوها بغداد المغرب. ومع الوصول ديال الأندلسيين للمدينة في السنين والقرون اللي من بعد، غادي تقاد طريق اللغة العربية باش تترسخ في العاصمة الإدريسية أكثر من غيرها من المدن، في الوقت اللي بقات مراكش محافظة على لسانها الأمازيغي بالرغم من احتضانها الإسلام القرون. والدليل هي الزيارة اللي قام بها الوزان لمراكش في بداية القرن 16. لاحظ أن اللغة اللي بقات كتستعمل هي الأمازيغية وماشي العربية. قبل ما يوصلوا الموحدين للحكم بقى التعريب محدود وضعيف جدا في السهول والجبال والمجالات القروية، وغادي يبدا التعريف في البوادي فاش بداو قبائل بنو هلال كيوصلوا للمغرب الأقصى في إطار المنافسة بين الفاطميين في مصر والدولة الموحدية.
العثمانيين كيشوفوا في هذه الهجرة حل باش يتهناو من شغب الهلاليين وفسادهم في بلاد النيل، والموحدين اعتبروا هذه القبائل اللي جايه من الشرق فرصه باش يقووا الصفوف العسكريه الا بغاو يجاهدوا ضد المسيحيين في الاندلس. في الاول الهلاليين غادي يتم توطينهم في السهول الاطلسيه في تامسنا ودكاله، من بعد غادي ينتشروا خاصه فاش لحقوا عليهم فرع المعقليين اللي توسعوا دورهم في الشمال الشرقي والشرق بين وجده وكرسيف وفيكيك وتفيلات ودرع وسوس. وهنا غادي تبدا توسع رقعة العربيه في المجال البدوي المغربي على اثر هذا الاحتكاك بين القبائل العربيه وامازيغ السهول والجبال. لا كاينش شك ان انتشار العربيه في العصر الموحدي شهد قفزه نوعيه، سواء على مستوى الدوله المركزيه او على المستوى الشعبي. مثلا على مستوى الاداره المركزيه نشأوا الموحدين ديوان الرسائل اللي استقطبوا فيه نخبه متميزه من الكتاب والادباء الاندلسيين والمغاربه. ونشأ عبد المؤمن هيئه الحفاظ اللي كيتخرجوا منها كفاءات عندها خبره ودرايه بامور الاداره والكتابه. وصل عدد هاد الحفاظ تقريبا 13 حافظ. هاد الهيئه كانت بحال شي مدرسه ديال تكوين الاطر اللي كتحتاجها الدوله في مختلف المرافق. ايضا باش ينشروا الدعوه الموحديه اعتمدوا الموحدين على هيئه الطلبه اللي توزعوا في بزاف ديال الاقاليم، وكانوا مصرين على تعريب الاداره المركزيه واختاروا امهر واذكى الكتاب واكثرهم اتقان اللغه العربيه. ولكن واخا كاع هادشي بقات الامازيغيه صامده، وكان ضروري الاستعانه بها لنشر الدعوه. هادشي اللي دار المهدي بن سومرت اللي لجأ لوضع مؤلفات بالامازيغيه بحال المرشده في التوحيد باش يشرح للاتباع ديالو معاني التوحيد. وما كان استعمال الامازيغيه هنا من باب النزعه العرقيه والتعصب القبلي او اللغوي، وانما الحاجات براغماتيه باش يتواصلوا مع الساكنه اللي كتحدث فقط بالامازيغيه. هادشي علاش كانوا الموحدين وبالرغم من كاع هادشي اللي دار باش ترسخ العربيه كانوا كيشترطوا على الناس اللي كيتعينوا في المناصب الدينيه بحال الخطابه والامامه، حتى في مدينه فاس اللي كانت متقدمه بزاف في العربيه، انهم يكونوا كيهضروا بالامازيغيه باش يقدروا يتواصلوا مع الساكنه. ما كاينش شك ان العربيه بقات كتنتشر، ولكن الامازيغيه بقات مسيطره، وما كانش ممكن الحديث على تعريب الساكنه، ولكن نقدروا نعتبروها ازدواجيه لغويه تعيشت فيها العربيه والامازيغيه مده طويله. هادشي علاش كيأكدوا اغلب الرحال اللي زاروا مثلا منطقه دكال في القرن 14 ان شويه من سكانها اللي كيعرفوا العربيه، وحتى قبائل الشاويه كانت الى حدود القرن 14 حسب الخطيب الاندلسي كتحدث بالامازيغيه.